بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله حبيت ن partager معكم كما كنتم تشوفوا هادو les sablés en silicone، يجوا خفاف، حلوة سهلة مهله سريعه، توجديها في 10 دقائق. ان شاء الله تعجبكم، ولا عجبكم la vidéo ما تنساوش اشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم ان شاء الله كل جديد. هذه الحلوة يجوك ضياف ولا ضيافة في يدك، يعني حتوجديها vite vite. واش عندنا لهذه الحلوه؟ كما كنتم تشوفوا 250 غرام تاع la margarine تكون طريه، عندي كاس ناقص un doigt تاع sucre glace، كاس ناقص un doigt تاع la maïzena، عندي وحده خمارة تاع الحلوة و la vanille و la maïzena، وما بلا ما ننساو البيض. ندير هنا la margarine تكون طريه، نكونوا من قبل خرجناها من فريجيدير كما راكم تشوفوا باش تعاونكم في الخدمه. يعني هذه الحلوة في 10 دقائق توجديها وتجي بنينه بزاف. ندير الكاس اللي ناقص un doigt تاع sucre glace، الرشه تاع الملح bien sûr و la vanille اللي ما نساوهمش دائما. même اللي عندها البنات صغار في الدار ولا العويتقات يوجدوها. عندي زوج حبات تاع البيض هايليك. نخلط كل شيء كما راكم تشوفوا، ونزيد هنا la maïzena، نفوتها دائما هكذا في الصفايه على جال هذوك les grumeaux. ال paquet bien sûr تاع الخماره تاع الحلوة، ولا درتي 500 غرام ديري زوج باكيات تاع الخماره تاع الحلوة وربعه بيض، يعني دائما نضعفوا المقادير. هكذا نفوتو في الصفايه كما كتشوفوا، même باش هذوك الحبيبات تاع la levure هكذا نفوت كامل في الصفايه même الفارينه. ودائما كما نقول لكم الفارينه تكون من النوع الجيد surtout الحلويات باش تجينا الحلوة شابه. هاي ليك نفوتها كامل هكذا شوفوا، ونبدا نطم في العجينة، نطمها كامل. والعجينه دائما نخلوها طرية، ما نخلوهاش يابسة باش تجينا الحلوة خفيفة وشابه. ونخلوها bien sûr بعد ما نطم العجينة نخلوها تريح باش نبداو الخدمة ديالها. هكذا نطم كامل العجينة. هذه الحلوة تجي بزاف شابه يعني واقتصادية ما فيها والو. نكمل هنايا نزيد الفارينه خصتني هكذا. راني نطم فيها ومن بعد نغطيها ونخليها تريح كما قلت لكم. voilà هنايا راني قريب نكمل نطمها كامل. هاي لكم كيفاش يكون القوام ديالها، كما قلت لكم تكون طرية. هاي لكم بهذا الشكل. هاي لك انا نخليها تريح ونديرها voilà des boules. انا هنايا كما راكم تشوفوا نوزنها حوالي 32 غرام، يعني من 30 حتى 32 غرام، يعني كيما تحبي الحلوة كبيرة ولا صغيرة. ونوزنوهم باش تجونا كامل حبيبه تاع الحلوة كيف كيف، ماشي واحدة كبيرة واحدة صغيرة، لا لا. يعني واحد كي يخدم خدمة يعني كما يقول لك بالطبع. voilà نديرهم dans un plateau هكذا. انا ما كملتهمش كامل، كملت غير هادو باش نوري لكم. نجيب ال moule تاع السيليكون هاوليك، انا حندير هذا الشكل، يجي بزاف شباب هذا الشكل. voilà شوفوا الخدمة سهلة، يعني تقدروا البنات تعطيها تخدمها يعني سهلة. ها هي لك، ما كان لا حله ni emporte-pièce ni rien. voilà نكمل كامل هكذا، و les côtés bien sûr نتحفوهم. نكمل كامل كيما راكم تشوفوا. ولا عندك شكل واحد اخر تاع هادو les moules silicone على ريسانهم الاشكال، معليش تقدري ديري. انا يعجبني بزاف هذا الشكل، يجي هايل ومتحوف. ال four تاعي البنات راني سخنتو à 180 degrés. ندخل الحلوة تاعي طيب حتى تحمر كامل، ماشي بيضاء، حمراء، يعني تدي la dorure. ونولي لكم ان شاء الله فيما بعد. هاي ليك البنات بعد ما طابت الحلوه، شوفوا هنا بدات هذيك التحميره الشابه. هنايا عندي sucre glace، نبودريهم شوية sucre glace ولا ديريهم هكذاك dans un plateau وتبودريهم، تجي ثان facilement الخدمه. هكذا تحبي تخليهم هكذاك معليش، يعني وتقدري تبدعي في هذه الحلوه، التزيين تاعها كما يقول لك كيما تحبي تدخليهم كامل في المعجون وديري لهم، ما ديريش sucre glace، ديري la noix de coco تاني يجوا بزاف شابين. انا موالف نخدمهم تاني ب la noix de coco يجوا هايلين. نكملهم كامل ونوجد المعجون باش نعمروهم. انا هنايا كيما راكم تشوفوا كملت كامل هذوك الحبيبات، وعندي المعجون تاع المشماش نعمرهم بالمعجون. تحبي تاع la fraise، تاع المشماش، chocolat، la gelée، واش عندك، يعني واش عندك في الدار ديري. انا نحبهم بالمعجون. نعمر هكذا، même المعجون تحبي ديري له colorant rouge هكذا وتعمريه، تحبي تخليه هكذا معليش. هكذا نعمر البنات كامل هذوك الحبيبات اللي راهم عندي. كما راكم تشوفوا en préférence المعجون البنات يكون ثقيل، ماشي يكون هذاك المعجون اللي انا نشوفو فيه خفيف غير الماء، لا لا. هكذا هاي ليك، ونديرهم في les caissettes ونوريهم لكم ان شاء الله في صحن التقديم ان شاء الله. هاهم ليكم البنات، شوفوا شحال تجي شابه، جات هايلة. بعد ما كملتها درت لها في les caissettes، درت لها هذاك التزيين الخفيف بالكاوكاو ملون هكذا. شوفوا هاي ليك الحلوة، ولا غير في 10 دقائق توجديها، تجي بزاف شابه présentable. القهوة تاع العشية ضياف، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، والى وصفات اخرى ان شاء الله.